متهيألي ده أول حلم أنا بحلم بيه ويتحقق لي. واحد زي تركيبة عجيبة بين عنده وعصبية وطيبة، كان صعب إنه يلاقي حبيبة وتكون فهمان. حب تقابله وتكون فعلا حبه قبله ومأمنه ولو لافف حبله وإيديه مسكاه. واحد زي تركيبة بين عنده عصبية وطيبة، كان صعب إنه يلاقي حبيبة وتكون فهمها. حب تقابله تطلع فعلا حبه وقبله ومأمنه ولو لافف حبله وإيديه مسكاه. عارف العين اللي الطيب بال ساعة حيرة؟ عارف ابن الشعب اللي بيلقى بقيه في أميرة؟ عارف المركبة لما تعدي على تايه عايش في جزيرة؟ أهو ده بالظبط. زي ما تبقى الأيام كرهاني وحبتني، زي ما تبقى الدنيا مخصماني وصالحتني، أنا آخر واحد كان مهتم يحب جديد، مصدوم من الحب ومن المواعيد ومصدق إنه سراب في سراب. كنت بشوف الحب مجرد إحساس نصاب بيضيع أحلى ما في الدنيا ويفضل منه شغل وأصحاب. إنما بعد ما شفتك صدقت، حسيت بالوقت، اتجمعت في إنسان بعد ما كنت اتفرقت. عارفة دورت عليكي في كل مكان، في القهوة اللي أنا بشربها الصبح، في القعدة وصوت التلفزيون، في العزلة في أوضتي مع التليفون، وفي أحلامي فتشت عليكي في عصبيتي ودمي الحامي، في الكذب اللي بيتقال عني، في الجملة اللي معلقة عندي لأي مغني، فتشت عليكي وكان ظني إنك موجودة وهلاقيكي، وما قابلتك أنت ما كنتيش ماشية لوحدك، كنت معاكي. شفتيني قاعد وياكي جنبك في مكان في البلكونة، راجع وياكي في آخر الليل في طريق البيت، ميت من الضحك وبحكيلك إفيه متحاش، جيت محملة بكرة بناسه في القطر اللي استنيته ما جاش. الشعر لئيم وعيوبه كتير، أكبرهم لما تعوز توصف حاجة ويتوه القول. إزاي يعرف شاعر يوصف ريحة برفان؟ إزاي يوصف بوح أو كتمان؟ إزاي يشرح تأثير إنسان دوبان قطعة سكر في الشاي؟ يعملها إزاي؟ إنما حاول. برفانك مجموعة أحاسيس بسلام وهدوء بيمر في موكب شايلة نسيم وبيجي علي. كتمانك شوك، إنما بوحك بيخلي الورد إذا بلاستيك يتحول حي. تأثيرك تبديل اتجاهات من ماضي حزين لجمال الجاي، وأنا بشهدلك إنك مش زي، واتعجب من المية وكام سنتي الطفرة، إزاي عرفوا يحلوا الشفرة ويقوموا بدور صف دكاترة فشلوا في شغله. تلفتي نظر الشاب المشغول للدرجة اللي بتمحي مشاغله ويولي مشاعره تجاه قلبك ويكف صياح. يا الإيد اللي في تعبه زمرت بيكون مرتاح، يا عيون يا إيدين يا فضاء يا جناح، يا الخير اللي عملته في مرة ولقيته وأنا كبير متسألي. متهيألي ده أول حلم أنا بحلم بيه ويتحقق. شكراً.